عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو اخرى على chaîne نتاعي Serial Reader. عندي برشا ما عملتش فيديو لهنا في يوتيوب، نعرف وتوا نتصور وليتو تحضروني. معناها pour tout vous dire، باش نبدا صريحة معاكم وكل، خاطر ما بيناتناش احنا توا ça y est ولينا 10 وكل شيء. حالتي النفسية معناها ما تعجبش برشا، فما dépression saisonnière وفما encore une fois عملت rechute و encore une fois بدلت ال traitement وكل، mais bon لاباس، espérons توا لاباس. حسيلو كي نغيب عليكم برشا هاكم تعرفوا اللي الامور مش هي معناها dans ma tête. باهي، اليوم رجعت enfin باش نصور ال FAQ اللي لنسيتها عندي برشا d'ailleurs في الصيف. Les FAQ هي شنيا؟ هي frequently asked question والا foire aux questions، معناها les questions تاعكم انا باش نجاوب عليهم، que ce soit private life ولا على lecture ولا whatever. bon، essentially bien sûr على القرايه، lecture معناها. جاوني برشا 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 des questions، هذيك علاش peut-être j'étais intimidée، معناها ما تشجعتش باش نصور tout de suite. je m'attendais، je sais pas، اللي يبدا فما une quinzaine de questions، اما جاو برشا في plusieurs thèmes. donc قلت انا je regroupe معناها quelques questions هكا par thème، معناها نعملهم les vidéos باش هكاك ما يبداوش طويل برشا déjà وما يبداوش برشا désagréables à regarder، خاطر quand même ماكوش تشارجوا في فيديو بساعة معناها. باهي، اخترت باش نبدا ب les questions relation مع ال médecine، en relation médecine وال lecture ولا ال médecine في حد ذاتها. معناها انا j'étais la première surprise الحقيقة اللي فما برشا médecine من اللي تبعوا فيه، من ال communauté peut-être اللي يقراو كتب. هذه حاجة تفرحني على الاخر، على خاطر بالحق قبل ما نقابل زميلتي يسر d'ailleurs، coucou يسر، j'avais des préjugés على les médecins، خاطر قبل tellement j'étais stigmatisée في وانا نقرا médecine نتاع كيفاش تقرا كتب، مش كان تمشي تحل بيهم polycope خير وندرا شنو. قعدت عندي idée اللي vraiment ils sont très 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 rares العباد في ال médecine اللي يقراو كتب. par contre توا في ال vie professionnelle كل مرة نكتشف معني اللي لا، c'est pas vrai، وهذه حاجة تفرحني برشا. اذا فيكم معني des étudiants تاع médecine وكل يحبوا carrément une vidéo على، je sais pas، تحضير résidanat ولا whatever، نجم نعمل لكم، نعمل معني vidéo de ce genre على l'expérience نتاعي. bien sûr انا اخر وحده تنجم تعطي نصايح في القرايه، franchement حتى كاني نجحت من الاول في ال résidanat والكل، مانيش لاني genre اللي à jour لاني، mais عندي peut-être عندي quelques astuces وكل نجم je les partage avec vous. bon bref، عملت introduction طويلة برشا، يلزمنا توا نبداو. واسف سالني ندمت اللي قريت طب ولا، وكان ندمت شنو هي الحاجة اللي كنت تعمل في بلاصة ال médecine. معناها malheureusement في اغلب الاوقات نقول اي، خاطر انا ça dépend انا معناها mon état كيفاش. مش على خاطر médecine باهيه برشا، راهو c'est un métier très noble، ماهوش كليشيه هذاك، métier très noble و c'est vrai تتشحتف في تونس صحيح، surtout في l'internat، في ال résidanat زاده، اما فيه quand même فيه une très grande gratification، معناها peut-être اكثر métier فيه gratification، حتى كان مش financière، humaine وكل شيء، و c'est très important. تبقى انا على خاطر les problèmes اللي عندي، على خاطر mon problème d'anxiété معناها que je traîne depuis des années، واللي ولا من بعد معناها من l'anxiété anxiété anxiété ولا carrément un état dépressif majeur معناها و mélancolie وندرا شنو. donc j'avais des problèmes à gérer، خاطر في l'internat راك تقابل كل نهار عباد، des patients. في ال pédiatrie راهم les patients نتاعك c'est des petits، معناها des enfants، وفيهم malheureusement اللي يموت، معناها c'est inévitable، وتقابل des parents تاع les patients اللي لازمك تقول لهم راهو معناها il y a une charge émotionnelle كبيرة كبيرة برشا. وانا peut-être هذاك اللي خلاني ما حملتش finalement و j'ai craqué وطحت معناتها جمله. donc peut-être اللي المشكلة مش في ال médecine، المشكلة فيا انا. انا peut-être اللي مانيش معمولة لل médecine. هذاك علاش معناتها كي نقول توا راني ندمت، ندمت معناتها خاطر انا j'ai pas pu gérer، مش معناتها راهي ال médecine خايبه، فهمت؟ ال médecine يلزمها quand même شوية هكا قلب كاسح معناتها، وانا عندي un problème نتاع، à part les problèmes الكل هذوما معناتها tout ce qui est mental illness، عندي excès نتاع empathie اللي يقلقني حتى في ma vie de tous les jours. معناتها لتوا j'arrive pas à me détacher من الحاجات، لتوا j'arrive pas à faire une distance من اي حاجه، معناتها حتى عبد متعدي قدامي في الشارع معناتها. donc Donc voilà، هذاك علاش انا ندمت. شنو كنت نعمل؟ un truc littéraire، ça c'est sûr، معناها peut-être littérature anglaise، littérature française، histoire de l'art، je sais pas، حاجة هكا beaux-arts peut-être، why not. معناها quoique انا ما عنديش في يدي، راني مانيش douée جمله، نعرف كان نقرا كتب، نعرف نعمل حتى شيء اخر معناتها بالحق، mais هكا نتصور كنت نعمل حاجة littéraire. منال تسالني شنو هي spécialité. spécialité نتاعي هي microbiologie، والا ما يعرف بال bactério، معناها donc تابعه ال biologie clinique، تابعه اللي يعملوا les laboratoires، معناها les laboratoires d'analyses وكل هذوك الكل قارين biologie. donc انا c'est ce que je fais توا. كنت عامله ophtalmo. نجيو لهنا ال question الاخرى اللي هي علاش بدلت من spécialité. je pense هويدا اللي سالتولي السؤال. كيف كيف عملت ophtalmo؟ على خاطر l'ophtalmo معروفة هي الفيراري نتاع les spécialités عندنا هكا احنا les médecins، معناها c'est a priori l'ophtalmo spécialité هي spécialité مزيانه برشا، طيارة برشا، واللي بالحق يحب حاجة chirurgicale اما هكا fine وفيها اقل تعب وكل، فيها برشا فلوس من بعد. Oui، l'ophtalmo ديما ننصح بها d'ailleurs اللي ينجحوا في ال résidanat. معناها تبقى انا زاده كيف كيف، انا بديت بالخايب، بديت ب service كيصح برشا معناها، وفي صفاقس بديت d'ailleurs، وما نجمتهاش، معناها dans le sens اللي tout ce qui est bloc chirurgical، tout ce qui est معناها وصلت à un moment ما عادش ال contact مع ال patient، حتى كانوا ال patient ما عندوش cancer ولا ما عندوش مرض خايب، il suffit اللي فما un patient souffrant، معناها ال souffrance هذيك ما عادش نحملها، خاطرني انا je la porte en moi. معناها في l'ophtalmo quand même يجيوك des enfants diabétiques في suivi نتاع ال diabète نتاعهم، يجيو عباد عندهم des glaucomes، عندهم des gens qui ont perdu la vue، درا شنو. انا كل يوم وصلت à un moment donné كل يوم نروح من السبيطار مريضه مريضه، معناها انا مريضه. وفما bien sûr العوج نتاع les paramédicaux اللي ما نجمو حد ينكروا، معناها نتاع تي rendez-vous بعد شهر، لا فما كان بعد 6 اشهر، درا شنو، انت تصيم ال malade ومن غدوه يقول لك ليه 10 في ال bloc، ليه مش نعملوا كان اربعة برك. donc فتروا، donc il y a beaucoup que le stress quotidien هذاك اللي موجود في les spécialités الكل malheureusement في تونس. كيف كيف l'ophtalmo spécialité مزيانه برشا، المشكلة فيا انا، معناتها مش فيها هي. c'est une spécialité très riche، très enrichissante، بالحق محلاها محلاها محلاها، اما انا ما نجمتهاش malheureusement. وصلت moment اللي ما عادش نجم le contact مع les malades، ما عادش نجمو quel qu'il soit، معناها خاطر قلت لكم ولا كل شيء، ما عادش عندي حتى صفيه حتى فيلتر، كل شيء يتعدى لي ويتعدى لي amplifié en plus، peut-être انا je souffre اكثر من ال patient معناها finalement. Donc voilà، donc conseil de ma psy وبعد هكا تخميم وكل عملت biologie bien sûr. باش وصلت بدلت من spécialité، je vous raconte pas تشحتيف اللي خلاني لتوا كي نشوف وزارة الصحة حتى من بعيد، حتى كي نتعدى من قدامها لتوا نعمل des palpitations وساعات carrément des attaques de panique، معناها خاطر نتفكر الشيء اللي عشته غادي وتمرميد ما نحكي لكمش. Bon bref، مريم احسان ونسرين pratiquement نفس les questions، c'est كيفاش من جهة تقرا كتب ومن جهة تقرا médecine و tu réussis معناها médecine et notamment le fameux concours نتاع ال résidanat و tu le réussis بالكدا وين. مانيش role model ومانيش hero، راهو انتوما ال heroes على خاطركم تعرفوا شنو يستنى فيكم entre guillemets et pourtant vous tenez bon والكل. انتوما بالحق انتوما heroes. اللي يقرا médecine اليوم في تونس pour moi c'est un héros، خاطر يرى في شنو قاعد يصير القدام معناها et pourtant شادين صحيح وكل شيء. ومش صحيح راهو اللي كلهم باش يوليو اغنياء ياسر وباش يشريو ديار فيهم jacuzzi و piscine وكل، c'est pas du tout vrai، اما quand même شادين صحيح. انتوما بالحق you are heroes، هذا يلزمكم تبداو conscients بيها على الاخر، que ce soit des internes ولا des résidents ولا حتى des assistants، les assistants زاده معناها وكل، vous êtes des héros بالحق. توا ال lecture مع ال médecine، en fait انا يسالوني كيفاش تقرا malgré le fait اللي انت تعمل médecine، ما نشوفهاش هكا. انا كان ما كنتش نقرا كتب ما نجمش نكمل في ال médecine وما نجمش ننجح في ال résidanat، على خاطرني انا du genre casanier، je suis pas très festive، je suis pas très out and about، je suis pas très extravertie. معناها اكثر كي تقول لي la soirée parfaite في مخك، نقول لك peut-être un bain chaud، des bougies و les clichés هذوكم الكل وكتاب. نقول لك مثلا فرشي série وكتاب، معناها c'est loisir هذاك هو كيفاش نتفرهد. donc كان ما جيتش نقرا كتب بالحق، surtout ال résidanat ما نخلطش نحضرها، خاطر ال résidanat حرب اعصاب، معناها ما نخلطش للاخر carrément. ال lecture pour moi c'était ال partie صغيرة اللي تتنفس فيها، اللي تخرج فيها tout ce qui est de négatif. donc oui، نلقى الوقت، نخلق الوقت. نتصور اللي يقراو médecine كلهم معناها يمشيو يعملوا قهاوي ويتفرهدوا، معناتها مش معناتها quand même c'est pas. فما واحدة سالتني قالت لي: est-ce qu'on doit pas sacrifier nos vies؟ Non, tu dois pas sacrifier ta vie، على خاطر c'est vrai la médecine est plus d'un métier، est plus qu'un métier pardon، معناها c'est une vocation وكل شيء، mais راهو عندك حياتك، وباش نجم تكون طبيب ناجح يلزمك تكون عبد ناجح، يلزم tu as une vie، معناها sinon باش تقاوم معناها الشيء ذاك الكل؟ كيفاش باش تبدا un bon médecin؟ كيفاش باش تبدا un bon chirurgien اذا كانك ما عندكش une soupape de sécurité هكا وين تتفرهد، وين تلقى انت روحك؟ يلزمك tu as de l'énergie، de la force باش تنجم تعاون العباد، sinon ما تنجمش. donc voilà، انا الوقت كنت ناخذه surtout مع قهوة الصباح، هكا la demi-heure هذيك نتاع قهوة الصباح، وفي اخر الليل معناها كي نجي نرقد، à part في période les examens، معناها حتى في période ال révision نقرا كتب قبل ما نرقد. عندي كل نص ساعة هذيك نقرا فيها كتاب قبل، معناتها فما نص ساعة نتاع الصباح ونص ساعة نتاع الليل، هذوما pratiquement fixes، à moins que فما période d'examen ولا garde ولا حاجة معناها. وفما ال pause déj، كي يبدا عندك une pause déjeuner بساعة تنجم تقرا نص ساعه، disons مش الساعة الكل. وفما ال week-end، في ال week-end ديما je me débrouille، à part bien sûr à part force majeure، معناها اللي هما les gardes، période d'examen et cetera، je me débrouille ديما باش نعمل au moins ساعة ولا ساعتين lecture. donc j'ai gardé un rythme، ولات دخلت في les habitudes نتاعي، خاطر يلزم vous prenez la décision consciemment، يلزم تدخل في les habitudes نتاعكم، وحاجه ماهيش سهلة راهي، اي من بعد تو تبدا تفيق ب les bénéfices نتاعها، معناها ما توصلش تعمل overdose اللي كي ترى كتيبة مكتوبة على papier مخك يتسوطا وكل شيء. لا، معني تبدا تفرق، تبدا كل نص ساعة هذيك نتاع lecture تبدا تستنى فيه، tu l'anticipes avec plaisir et donc يعاونك باش تعدي الساعتين هذوك قرايه. كنت عامله روحي système de récompense، اذا كان نكمل quelques objectifs في ال résidanat نعطي روحي نص ساعة قرايه. كنت وقتها في ال résidanat نقرا على تليفوني شويه، خاطر بالسرقة زاده باش العباد ما يفيقوش بيا اللي انا نقرا في كتب. Bon، شنو اخر نتفكر؟ في ال résidanat ما قريتش برشا كتب. في تحضير ال résidanat انا عديتها مرة برك، الوقت نتاع التحضير نتاع résidanat ما قريتش فيه برشا كتب، اما نذكر قريت كتب كبار، قريت 22 ans 63 نتاع ستيفن كينغ بال anglais، نتذكر على تليفوني، فيه 1000 pages ولا اكثر. قريت زاد The Dome نتاع ستيفن كينغ كيف كيف. كينغ خاطر كي نبدا نقرا فيه نغطس وننسى الكل، donc ça m'aidait، j'avais besoin de ça. وقريت كلب بن كلب نتاع توفيق بن بريك، هذا نتذكرها في الكتاب. كان عندي un ami، d'ailleurs c'est toujours un ami، حمدي كزاره، اللي يقول لي باش نجيك للدار باش نحي الكتب الكل، كي يشوف الكتب بحذا les polycopiés هكا الكل. Mais bon، finalement ما نحليش كتبتي الكل، نجمت quand même نقرا quelques livres وهكاكا. الكتب كبار شدوني برشا ونقرا فيهم هكاكا petite demi-heure par petite demi-heure. إذا كنت تحبوا نعملوا فيديو على ال révision، على je sais pas routine نتاع ال révision، على انا كيفاش حضرت ال résidanat، نتصور مش برشا عباد حضروا كيفي، خاطر معناها pour vous raconter، pour la petite histoire، العباد في ال faculté نتاعي ils étaient choqués كي راو اسمي، معناها surtout لي انا نجحت من الاول، معناها ils étaient vraiment choqués. كي ماشيين يسالوا في حمدي وقتها يقولوا كيفاش هذيك نجحت؟ فما عباد خالوني carrément بطلت، مانيش باش نعديها معناها. Mais bon، c'était drôle، خاطر في ال médecine عندنا quand même des phénomènes هكا étranges. Voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا المرة الجاية في partie اخرى، نتصور on va parler de sujets sympas كيما ال dépression وال anxiété وال bipolarité، فازيت هذوكم الكل sympathiques اللي انا عندي، معناها اللي انا I deal with them every day. نتصور باش نحكيو زيد على lecture purement، la routine de lecture والكل. يلزمني نشوفو نحط لكم فيديو خاطرها قديمة شوية انا عملتها على 5 tips، معناها نصايح باش توليو تقراو اكثر، و c'est très simple، معناها نصائح سهلة على الاخر، اي واحد ينجم يعملهم، médecine ou autre. Donc voilà، كي نحكي على ال médecine نحكي زيد راهو على les PEST وعلى جماعة اللي هكا يقراو les préparatoires peut-être زيد اللي عندهم un rythme assez soutenu، معناها كي نقول médecine c'est tout ça. باهي، sinon ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. كان عندكم des questions، n'hésitez pas باش تحطوهم في les commentaires. انا لانسيت les FAQ خاطر في انستغرام surtout، في فيسبوك، mais تنجموا تحطوهم، نجموا نلحقهم في فيديو من الفيديوهات الاخرين. Voilà، be safe، be cool، be happy، واقراو كتب. ان شاء الله تكونوا تقراو في حاجات عجبتكم. ما تنسيوش، كان الفيديو هذه هبطت قبل samedi، فما نهار السبت 1 ديسمبر في مكتبة الكتاب ال lancement تاع ديمانسيا، كتاب تاع القلموشي. لازمني quand même نقولوا على خاطر c'est l'événement de la fin de l'année. وكهو، ان شاء الله see you very soon و ciao ciao ciao.